وهسه شنو اللي ببالك؟ اللي ببالي هواي يا نجيم. انا من دشيت وياك ما دريت عندك ثار وجاي تطالب بيه. وشنو الفرق؟ الفرق انا زلمة حرامي. ها؟ ودشيت وياك حتى اعيش عيالي. وانا ما مقصر وياك يا نجيم. لا لا لا، الشهادة لله انت ما مقصر. بس السالفة ضخنت يا اخوي. خلها تضخن. كان ايش رايد؟ انا اريدها تضخن. الليلة بديت بابن المحفوظ، وباكر المحفوظ نفسه يا نجيم. ايه المحفوظ نفسه اللي اقضيهم كلهم. ظل عندي بس سعيد النذل اللي قضه، ولو حظيت بيه اللي قطع وذره وذره. كل هالسنين وما خلصت منك يا لعيبي. الدور ام الدهديرس ياخذ بثارك. دشيت وياه على مود اصير جريب منه واعرف شلون اخلص منه. هو كل ظنه انا نجيب وما رايح يعرف بي انا سعيد، الا وانا فوق صدره وخنجر يحز برقب.